انت مين؟ انت مين؟ انت مين؟ انت مين؟ انا الارنوب، وانت؟ انا نطنط. انا الارنوب الحبوب، وانت؟ انا نطنط نهار، جنية الاشعار. جنية؟ جنية. يعني مش خيال؟ لا مش خيال. أنا نطنط، أنا نطنط، أنا نطنط نهار، جنية الأغنية، جنية الأشعار. أنا نطنط، أنا نطنط، أنا نطنط نهار، جنية الأغنية، جنية الأشعار. جاي من عالم تاني من بين النجوم، عالم فيه الجنيات بتنطنط على غيوم. جاي من عالم تاني من بين النجوم، عالم فيه الجنيات بتنطنط على غيوم. أنا نطنط، أنا نطنط، أنا نطنط نهار، جنية الأغنية، جنية الأشعار. أنا نطنط، أنا نطنط، أنا نطنط نهار، جنية الأغنية، جنية الأشعار. علمنا فوق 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 قوس وقزح، فوق كل الألوان كله حب ومرح. علمنا فوق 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 قوس وقزح، فوق كل الألوان كله حب ومرح. أنا نطنط، أنا نطنط، أنا نطنط نهار، جنية الأغنية، جنية الأشعار. أنا نطنط، أنا نطنط، أنا نطنط نهار، جنية الأغنية، جنية الأشعار. نطنط، شوفي. ايش هاد؟ هذا بالون. ايش يعني بالون يا أرنوب؟ يا شوفي شوفي. هذا بالون. Wow ما أحلاه. بالون أحمر زاهي. البطيخة، بطيخة زي الشمس. شمس؟ شمس لونها أصفر. لا بس لما تغرب الشمس قبل الغروب بشوي بيكون لونه أحمر. أحمر؟ إيه إيه. معقول أحمر. أرنوب أحمر. معك كمان بالون؟ معي بالون كمان. إيه طيب اعطيني أنا أجرب أنفخ. يا خذي. إيه إيه هذا صعب، شكله البالون الأحمر إيه أهون من البالون الأزرق. هات أشوف. جرب أنت. بالون ازرق زي السما، زي البحر. إيه لا بالون ازرق زي ايه. معك إيه؟ كمان بالون؟ معي كمان بالون، خذي يا يا. بالون اصفر زي الشمس عند الظهر. بالون اصفر زي البوزة اللي على مون. بوزة على مون؟ لا زي البوزة على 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 فانيل. لا بس الفانيل ابيض يا ارنوب. لا ما هو بهولندا الفانيل لونه اصفر، ايش مفكرة؟ ايه طيب. معك كمان بالون؟ معي كمان بالون. كمان بس بالون. تعبت. كمان بالون، كمان بالون وحياتك بس ما تنفع عني نفس. ارنوب كمان بالون، كمان بالون. اخر بالون. طيب اخر بالون. خلص لازم اكل جزر عشان اصير قوي. تنانا بالون اخضر زي الحشيش اللي بجنيني. زي البطيخه. بطيخه اما من برا. ايه بنفع اقعد على البالون الاخضر؟ تقعد على البالون الاخضر؟ شو صار؟ فقع. مين؟ وينه؟ يا تعي شوفي فقع. بديش. طيب. يا انتو هذا اللي بقي منه. شو صار للبالون الاحمر؟ فقع البالون خلص خفيش، تعالي. بديش. طيب. أرنوب اسمع، أنا إسا بدي أدير بالي عليهن مليح وأشد عليهن. شوف شوف شوف. شو؟ صار كمان مرة. يا نطنط تعالي هقول لك، تعالي تعالي. البالون كثير حساس وكثير لازم نعامله بلطف لانه كثير كثير رقيق. ياها شوف كثير رقيق، لازم نحافظ عليه. ايه ارنوب. إيه؟ بعد معك كمان بالون؟ ايه معي كمان بالون. يي اخر بالون بقي معي بالجيبي. طيب يلا اعطيني اياه. اخر بالون. ايه بس ارنوب اوعك تنفخه لانه بيفقع. ايه طيب خدي. اعطيني. ايه طيب انفخه. ايه بس انا بقدرش انفخ، ما انت بتعرفي نفسي انقطع. انا نطنط نطنط ونطنط. wow، نطنط ونطنط. الاخضر البالون. نطنط ونطنط. احمر. نطنط ونطنط. بالون اصفر. نطنط ونطنط. نطنط. خلاص خلاص البالونات. ها ها، واحد اثنين، واحد اثنين، إيه، ها. أنا بكفي إسا لرياضة الصباح، إسا بصير عندي طاقات من هون لآخر النهار. نطنط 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 نطنط، في إيه؟ أرنوب. نطنط صباح الخير. ليش صحيتني؟ شو أنا صحيتك؟ طلع دنيا فضا. إيه أنا كنت عم بحلم حلم حلو كتير كتير. عن جد؟ عن جد. شو حلمتي؟ حلمت إنه أنا نعسانة كتير كتير كتير، وفجأة حلمت إني صرت أركض وأركض وأركض. نطنط، أنا شو كيف بسموك نطنط نهار وأنت نايمة بنص النهار؟ أرنوب بس أنا تعبانة. بدنا نقوم نلعب. أنا بحب اللعب والركض بس تعبانة يا أرنوب. عن جد تحب الركض واللعب؟ طب أنا هسه بدي ألعبك لعبة كثير كثير حلوة فيها ركض ملان. لعبة؟ كثير سريع بدنا نركض. إيه طيب شو بدنا نلعب؟ قومي عشان أخبرك، خرفك يلا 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 نطنط. يلا. اللعبة اسمها زقيطة. زقيطة؟ شو يعني؟ يعني مثلا أنت بتركضي وأنا لازم أزقطك، يعني أمسكك وأزقطك. فهمت. وشو بصير بعدين؟ بصير بعدين أنت بتلحقيني لازم تزقطيني. إيه طيب يلا زقطني. يلا. تعال هون. امسكتك زقطتك. هسه دورك تزقطيني. امسكتك. إيه استني شوي استعين. طيب يلا. زقطيني. نا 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 نا. هيك يعني أرنوب عم تاكل جزر كمان. طيب أنا بفرجيك. نط نط ونطنط. ها؟ نطنط حرريني مش قادر ازيح. نطنط شو عملت؟ حرريني. نطنط. امسكتك. بس ما اتفقناش مع سحر. ما اتفقناش مع جزر. وكمان ما اتفقناش مع سحر. بدون جزر. وبدون سحر كمان. بدون جزر. بدون سحر. بدون جزر. بدون سحر. وبدون جزر. بدون سحر كمان. بدون جزر. بدون سحر. بدون جزر. بدون سحر. بدون جزر. ايه نطنط بدون سحر. بس هذا المكونات لإلي. بس أنا بدي أشوف بعرف أقرأ منيح. ايه بس أنا ستي أعطتني إياه. الروب بس شوي صغيرة. ولك شو شوي صغيرة؟ بدي أقرأ المكونات، شو مالك؟ الروب حياتك. ايه تعال ندفع يا عائشة. طيب أنا بقول المكونات وأنت بتحضري. إيه طيب بس خليني أشوف شوي صغير بس. نتفي. شوي. بديك. يلا. نطنط. أرنوب. طيب شوي. بالعكس هيك. إيه كا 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 كا. خلص خلص اسمع، خذ انت اقرا وانا انا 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 بطبخ. لا خذي اقراي. لا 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 خلص انا بعمل الكعكه وانت انت اقرا اللي هون. طيب عندنا جاط كبير. جاط كبير؟ جاط كبير. طيب. بدنا 4 بيضات مثلا. طيب. 1 2 3 4. 3 كؤوس طحين. 1. 1. 2. 2. 3. 3. هذا. حطيت طحين أهم إشي. ايه. دوقيه بس إذا مالح. مالح؟ طيب حط كاسة مي. جزر، أهم إشي جزر، 3 حبات جزر. بس هون بس في جزرتين. مطماط. إيه، تعال نرجع على المكونات عشان نشوف إذا كله موجود. طيب يلا منيح، هسه بدنا نحطه بالفرن 20 دقيقة على حرارة 180 درجة. تمام تمام. يلا بس انتبهي عشان بكون سخن الفرن، ننتبه على ايدينا. استنى استنى شوي. ماشي. مطنط مطنط، كعكي كعكي، روح روح جيب الكعكة. بدي كعكي، شو سمكي؟ بدي كعكي. أرنوب بس احنا عملنا كل اللي بالكتاب. بديش انا لسه بدي كعكة الجزر، بديش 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 اليوم العالم. أنا نطنط نهار. نطنط نطنط. بيتزا؟ بيتزا جزر؟ لا هاي كعكة جزر. هاي بيتزا، كيف كعكة؟ طيب بيتزا وكعكة نفس الاشي، المهم جزر. طيب يلا يلا كل كل. بيتزا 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 جزر، بيتزا جزر. طيبة؟ مو سكلت مو سكلت يا حبيبي مو سكلت، دراجة هوائية 100 بالمية بالمية. مطنط. نعم. جيت اليوم أعلمك على البسكليت. أرنوب أنا بعرفش أركب على البسكليت. مش مهم، كل بنات الجينك بيعرفوا يركبوا، بدنا نتعلم. بس أنا مش بنات، أنا جنية. بس بدك أنت تكوني زي البنات صح؟ طيب طيب يلا. طيب يا نطنط. هاي الكرسي. نقعد هون؟ هون هون. هي طيب. هذا المقود. مقود. اللي بينفع تروح فيه يمين أو شمال. شمال ولا يمين؟ لا يمين وشمال. يمين ولا شمال؟ نطنط. يمين شمال. طيب هذول علمتني اياهن. صح. على الفرامل نكبسها كبسة واحدة بوقف البسكليت. يعني هيك هيك هيك؟ لا كبسة واحدة هيك. يعني هيك هيك؟ نطنط. فهمت. فهمت. العجال مدورة، شايفة؟ مدور. عشان هيك لازم يكون مدور وملان هواء. يعني أنا بدي أطير بالهواء؟ لا يا نطنط راح تطيري. طيب فهمت. يلا اركبي. اركب يلا اعطيني. ايوه هيك. هيك. ايوه. الجهة الثانية. هيك. طيب معناته هيك. شاطرة نطنط. بس أنا كيف بدي أمشي أرنوب؟ إيه؟ شو عم تسوي مش هيك؟ بالعكس. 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 بالعكس يعني بالعكس. يلا يلا بالعكس بالعكس بالعكس. هيك يعني؟ هيك بالعكس. شايفة؟ إسا إسا هون هيك بتقعدي، تعملي هيك بإيديكي. شايفة؟ نن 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 نن. هيك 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 هيك. ليه بس مش عم يمشي؟ معقول خربان مطنط؟ كأنه خربان. خربان خربان. بالعكس قلنا بالعكس. بالعكس بالعكس. يلا صبوي صبوي بالعكس. بالعكس. طيب. نطنط. أرنوب عندي فكرة حلوة كثير. من جد؟ ايش؟ نطنط ونطنط. ايه؟ نطنط؟ شو هاد؟ يلا bye. ايه؟ bye أرنوب. bye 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 bye. لا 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 لا. مرحبا عمو البياع. مرحبا عمو، شفت حفلة الكورية اليوم؟ صحيح، أرنب عامل حفلة وحكى لي إنه أجيب شوية خضرة وشوية فواكه، وأنا أجيت لهون. تفضل نقي اللي بدك إياه. إيه طيب. إيه بدي شوية تفاح. شوية تفاح. وكثير كثير جزر. كثير جزر. وبدي كمان شوية موز. شوية موز. وكثير كثير خس. خس. طيب. وشوية برتقال. إيه وكثير كثير ملفوف، ملفوفة كبيرة. تمام. طيب عمو، شكرا كثير. لحظة، وين رايحة؟ ايش عمو؟ مش حاسس ناسي اشي؟ لا، ما نسيتش اشي. اظن ماخذ الاغراض وماشي هيك؟ ايش بدك اياني اروح هيك ولا هيك ولا هيك؟ وين بدك اروح؟ لا يا حبيبتي، هالاغراض مش ببلاش. فهمت عليك. إيه شكرا كثير عمو، شكرا كثير كثير. لا يا بنتي، هاي الاغراض ها مصاري. مصاري؟ إيه شو يعني مصاري؟ يعني اذا معكيش مصاري تاخذيش الاغراض. يعني هاي المصاري بتتاكل؟ إيه طيب من وين بجيبوها؟ هذا منين انت جيت لي يا بنت؟ فيش مصاري فيش اغراض، خلصت القصة. فهمت. إيه اكيد ارنوبي بيعرف شو يعني مصاري. نط نط ونط نط. نط نط؟ نعم. شو جبتني لهون؟ انا بعتك عشان انا مشغول، لو بدي انا اجي كنت اجيت. إيه تركنا كل شيء هيك الحفلة اسا. بس عمو البياع عم بحكي لي انه بده مصاري، انا شو بعرفني شو يعني مصاري؟ مصاري؟ استنى شوي. نط نط ونط نط. شو هاد؟ شو هاد كله؟ ثواني، ما هدول المصاري بيشتروا كل السوق، شو مالك انت؟ تعطيني وحدة تنتين مشان قد ايه؟ ايه تأخذناش عمو. إيه نط نط. إيه خلي الباقي لك. كم مرة قلت لك ممنوع تعملي، أنا الحق علي ما أعطيتكيش مصاري قبل ما تطلعي. ليش تعمل سحر أولاد؟ بدون سحر. لا ما اتفقناش نعمل سحر أولاد. ممنوع تعمل سحر. ايه أمو. نط نط. نعم. بدك كوكتيل عصير؟ شو يعني عصير كوكتيل؟ نط نط كوكتيل عصير. عصير كوكتيل. طيب. وهون نطلب من البياع يخلط لنا ايش ما بدنا. شو ما بدنا؟ وبعصرهن وهيك بصير عندنا كوكتيل عصير. شو ما بدنا شو ما بدنا؟ او عصير كوكتيل كيف بدك. طيب. انا بدي تفاح وزنجبيل وكثير كثير كثير جزر. انا بدي تشيبس بطاطا وكاتشب وبندوره وخيار. شو؟ شو مالك؟ بس بنفعش. امبلا بنفع، ليه ما ينفعش؟ ايه ما فيش عنا تشيبس وبطاطا. نط نط بنط نط. ايه نط نط. نعم. مش مهم. فيش عنا ولا خيار ولا كاتشب ولا بندورة. عن جد؟ نط نط بنط نط. ايه نط نط بس خلاص بنفعش. امبلا بنفع. شو كيف بدي اقول له ايش انا بدي وبيعمل لي اياه. طيب عمو يلا. بدي تفاح وزنجبيل وكثير كثير كثير جزر. طبعا. شكرا عمو. شايفة؟ عمو البياع، إيه بنفع تخلط لي كل هدول وتعمل لي منهن عصير كوكتيل؟ لا بنفعش، بس بفواكه بنفع نسوي كوكتيل. شايفة؟ نط نط ونط نط. بس تبعي أذكى. لا اللي معي أحلى. أو شو يعني أحلى؟ بس أنا عندي أذكى. لا اللي معي أحلى وأطيب. ها شو؟ لا أنا أذكى. نط نط. حم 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 كتير. حم كتير كتير. حم كتير كتير كتير. حم على الاخر. حم اكثر من اللازم من اللازم. ارنوب شو؟ عندي فكرة. نط نط ونط نط. نط نط شمسية؟ شمسية. الناس لما بيكونوا حاملين الشمسيات الدنيا بتشتي. قصدك بالعكس، احنا بنحمل شمسيات عشان الدنيا بتشتي. ايه ما انا هذا اللي قصدته، انه يعني بس يكون في شمسيات بتشتي الدنيا. بس احنا بالصيف الدنيا بتشتيش. خلينا نجرب يا ارنوب. ايه طيب. اوف حم كتير حم. حم كتير كتير. حم كتير كتير كتير. حم اكتر من اللازم. كتير كتير حم. ارنوب شو؟ في عندي كمان فكرة. نط نط ونط نط. نط نط شو جاكيت؟ جاكيت، لأنه لما نلبس جاكيت بصير الدنيا برا سقعة. بس يصير الدنيا شتاء بنلبس جاكيت. ايه طيب انت جرب ارنوب. ها جرب سكر الجاكيت وشوف كيف بده يصير برد برا. متأكدة؟ متأكدة. ها نشوف لسه. حم عم كتير. عم كتير كتير. عم كتير كتير كتير. كتير كتير كتير. عم أكتر من اللازم. الروب عندي كمان فكرة. لا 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 من شان الله لا، أنا عندي الفكرة. نط. نعم. جبت لك بوظة. شكرا. حم. إيه مش مهم، البوظة مسقعة. ايه بس أرنوب. حم. مش مهم، ما احنا بالصيف اصلا. بس البوظة باردة. باردة عشان هيك نفرفح. أرنوب. حم. نط خلاص، نط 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 خلاص يكفي. نط نط حم حم نط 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 حم حم نط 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 حم حم نط نط حم نط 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 حم خلاص. حم. أرنوب صباح الخير. صباح الخير يا أرنوب. بعدك نايم يا كسول؟ يلا يلا اصحى عشان نروح نلعب. أنا مريض. ايش؟ مريض. مش فاهمة. مريض. انت مريض؟ ايه وشو يعني مريض؟ فيش عندك صوت؟ ايه ايه طيب تخافش تخافش. إيه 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 تخافش أرنوب، الحل عندك. جاهز؟ نط نط ونط نط. ها شو هسه أحسن؟ ليه؟ ماله الكلب حلو وبعيش حياة حلوة كمان يا أرنوب. إيه طيب طيب. هاي كمان مرة نط نط ونط نط. ها شو هسه كيف؟ أرنوب هاي كمان بتكاش؟ كيف؟ بس انت يا أرنوب كمان لازم تعرف انه الحمار حيوان كتير كتير صبور، وانت لازم تصبر. إيه طيب طيب اهدى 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 اهدى. نط نط ونط نط. ها شو صار معك؟ طيب طيب طول بالك طول بالك. بتعرفش انه الدجاج بيعطينا البيض، وكمان بس ناكل احنا بيض بنصير اقوياء وبصير عندنا عضلات. ها شوف شوف. طيب شو بدك؟ مش فاهمة عليك انا. ايه فهمت، انت بدك صوتك. ايه طيب طيب، جاهز؟ جاهز ارنوب؟ نط نط ونط نط. نط نط؟ نعم. شو هيك عملتي لي كلب وحمار ودجاجة؟ ايه بس انا ما كانش قصدي، انا كان قصدي بس اساعدك ارنوب. كل اللي طلبته منك تعملي لي ترجعي لي صوتي. طيب وانا ساعدتك. بس ما اتفقناش هيك تعملي لي سحر. بل اتفقنا. لا ما اتفقناش. بل اتفقنا. ما اتفقناش. بل اتفقنا. لا ما اتفقناش. بلا. ناط ناط ناط. أرنوب شو ممكن أعمل لك عشان يرجع صوتك؟ فهمت، أنت بتكش سحر. اسمع، أجتني فكرة. شو رايك بما انه انا صرت افهم عليك لغة الاشارات، انت بترمز باشارة وانا بعمل شو بدك. يلا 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 يلا. طيب. فهمت فهمت. هيك قصدك؟ الا فهمت فهمت. معناته هيك. الا نوب. س س عرفت. هيك سن. ايش؟ ها شوف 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 هيك اكيد. الا شو؟ انت مش عم بتفهمني. هسه عرفت. انت بدك اجيب الطابة واحطها على راسك وناكل تفاح مع بعض وتمسك البيضة بايدك اليمين. صح؟ بلا صح. ايش ارنوب؟ أرنوب وين كنت؟ إيه؟ واو أرنوب. لسه حاسس أحسن. فهمت. إيه بس أرنوبي، شو هذا الإشي الأصفر اللي بإيدك اللي صار عصير؟ ايه انت الدوبي تبعي. أرنوب. نعم. بتعرف شو أنا شو نفسي وشو حلمي؟ لا، شو نفسك وشو حلمي؟ يكون عندي حيوان أليف أربيه. فكرة كثير حلوة. أنا هيك بفكر من زمان من زمان. طب شو أي حيوان بدنا نجيب؟ فكر فكر منيح. أنا نفسي يكون عندي فيل. بعين؟ الفيل كثير كبير. كيف يعني؟ ما هو باخذنا جولات ورحلات وبدور فينا بالغابات كمان، عشان هيك أنا بحب الفيل. بس يا نطنط، الفيل مش حيوان أليف، ما ينفعش نجيبه على البيت. إيه؟ حيوان ثاني، فكر بحيوان ثاني. طيب إيه، أنا بدي زرافة. زرافة؟ زرافة تكون طويلة كثير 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 عشان تطلعني لفوق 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 على أعلى الشجرة. إيه بس الزرافة كثير طويلة، وين نجيبها هون؟ تاخذ بالسقف. حيوان ثاني، ايش بدك؟ ايش بدك؟ أنا عرفت شو بدي. ايش؟ بدي سمك. سمك؟ أنا بحب السمك كثير كثير، بحب السمك اللي بغوص بالبحر، أنا بدي سمك يكون يسبح بالبحر كمان. زمان؟ سمك. بس السمك بزهق. لا بزهقش، كثير كثير حلو، أنا بحب السمك كثير. هاي. عندي فكرة حلوة. إيش؟ هسه بدي أجيب لك أحلى وأنغش حيوان أليف بالعالم. عن جد؟ Yes. خليكي هون. هي طيب ضل هون. Yes. وأخيرا وأخيرا رح يصير عندي حيوان أليف. بس شو بدي أسميهم؟ شو بدي أسمي السمكات؟ فستق وبندق ولوزي. نطنط، جبت لك أنغش حيوان بالعالم. كلب؟ بس انا بديش كلب. بس الكلب بينفع نروح نتمشى معه، نحشمش عليه، شوفوا من غشوه. لا انا بديش كلب، انا بدي سمك. لا اسمه سميه هيك بصير صاحبنا كثير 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 منيح. ايه بديش. نط نط ونط نط. نطنط والكلب نطنط راح كلب. اعطيني سمكات. بس بدي الكلب تبعوني. انا بدي سمك. ايه نطنط، بس ما اتفقناش هيك نعمل سعر، بدي الكلب تبعي. لا انا اتفقت انا وياك انك انت تجيب لي سمك. بس انا حبيته للكلب، وين رحت فيه؟ بس انا بدي سمك. نطنط. إيه بديش كلب. يا تعو يا تعو انقلب. نطنط شكرا نطنط، كثير حلو الكلب. يا قلوبي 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 قلوبي.